الجنرال المجنون، أسطورة سلاح الجو المصري الذي أفقد الإسرائيليين عقلهم. كثيرة هي أحداث أكتوبر عن قصد أو سهو، فقد تغيبت مئات القصص وغض البصر عن آلاف الأبطال، حتى بات السواد الأعظم منا من يسمع بسيرتهم للمرة الأولى بعد نحو 4 عقود من الزمن. نستذكر لكم أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو سيرة أحد أبطال أكتوبر، اللواء الطيار أحمد كمال المنصوري، قائد سرب الفهود السوداء في القوات الجوية المصرية، وأحد أعلام القوات الجوية العربية والعالمية. السيرة الذاتية. من مواليد شباط عام 1949، التحق بالكلية الحربية الجوية في عام 1967 ليبدأ تاريخه العسكري شاهدا على نكسة حزيران، مما حفزه على الاجتهاد والمثابرة ليكون من أوائل دفعته، أملا منه في أن تميل الكفة يوما وينتقم لبلاده من الكيان الإسرائيلي. المنصوري وحرب أكتوبر. كان المنصوري أحد أمهر الطيارين المصريين الذين أثبتوا براعة في استخدام الطائرات الروسية، وأذهلوا البعثة الروسية التي كانت تشرف على تدريب الجيش المصري على استخدام الأسلحة والمعدات التي توردها روسيا لمصر، ما دفع بقائد القوات الجوية المصرية حينها محمد حسني مبارك إلى تعيين المنصوري قائد السرب الأول ورأس الحربة الجوي ل220 طائرة مصرية ستعبر أجواء القناة وتضرب مواقع العدو الإسرائيلي في سيناء ظهر 6 من أكتوبر عام 1973. وخلال 18 يوما من الحرب نفذ المنصوري أكثر من 52 طلعة جوية بمعدل 4 إلى 5 طلعات يوميا، وهنا تجدر الإشارة إلى أن الحد الأعلى المسموح به للطيار الحربي هو 2 إلى 3 طلعات يوميا بحسب الأكاديميات العسكرية اليومية. وخلال تلك الطلعات تمكن المنصوري من تدمير أكثر من 26 طائرة حربية إسرائيلية، إلى جانب كل الأهداف الأرضية التي أوكل إليه تدميرها. مناورة الموت الأخير. كانت آخر معركة في يوم 24 من أكتوبر عام 1973، وبرغم إقرار اتفاق لوقف إطلاق النار يوم 22 من أكتوبر، إلا أن إسرائيل خانت العهد وهاجمت هجوما غير عادي يومها لاحتلال السويس من جديد. وعن المعركة الأخيرة يقول المنصوري في مذكراته: كنا 8 طائرات مصرية في مواجهة 30 طائرة إسرائيلية، وتحقق فينا قول الله تعالى: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. فدمرنا لهم 6 طائرات، وأصيب عدد آخر وفروا باتجاه القواعد الإسرائيلية. كان لدي إصرار ألا أموت على أيدي العدو، وفي خضم المعركة وأنا محلق بطائرتي كانت خطة العدو أن يضربني من الخلف، ونظرت فوجدته خلفي بالفعل يستعد لإتمام مهمته بصاروخ. وعلى الفور وضعت مقدمة طائرتي باتجاه الأرض لأهبط في مناورة للعدو، وأنا أدرك جيدا أنه إذا ما هبط ورائي فلن ينجو منها، وإذا لم يهبط فسأعاود الصعود ملتفا للخلف، وأسدد الهدف بتبادل الأدوار وضربه من الخلف. وللقيام بهذه المناورة الخطيرة يتوجب على الطائرة أن تحلق على ارتفاع 6000 قدم قبل هبوطها ليتاح لها عملية الالتفاف العمودي. نظرت لمؤشر الارتفاع وجدت 3000 قدم فقط، ويعني أنني هالك لا محالة. في هذه اللحظات العصيبة ترجيت الله وقلت له: يدك معي يا رب. وبعد التوكل على الله هبطت بالطائرة إلى أدنى مستوى، ولم أتمكن من إعادتها إلى عملية التسلق إلا حين أصبحت على بعد أمتار قليلة من الأرض، وقد بدأت الرمال وسحب الغبار تتطاير وترتفع جراء مرور محرك الطائرة على مقربة منها، مما أوهم الطيار الإسرائيلي أن طائرتي قد اصطدمت بالأرض وتدمرت. لكن المفاجأة
كانت أن أقلعت بالطائرة بالفعل، ثم نظرت أمامي فوجدت الطيار الإسرائيلي نفسه الذي كان ينوي تفجيري، فقلت له بدعابة المصريين: ابتسم، أنت تموت الآن. وصوبته بصاروخين فانفجرت طائرته. ذلك كله والإسرائيليون يظنون أن طائرتي تدمرت، وما حدث كان العكس تماما. الطيار المجنون. أطلقت عليه إسرائيل لقب الطيار المجنون بعد مناورة الموت الأخير التي نفذها، متحديا قواعد التسارع والطيران والالتفاف والجاذبية، مقامرا بحياته وطائرته. بعدها أصبح زملاؤه ينادونه بهذا اللقب أيضا. فالتدريبات التي تلقوها على طائرة ميغ 21 والمواصفات الفيزيائية للطائرة لا تعطي فرصة لنجاح المناورة في تلك الظروف أكثر من 5%، وهي نسبة ضئيلة جدا لا تقبل المجازفة على أساسها. أيضا العاشق المجنون، فقد كان يتفقد طائرته الميغ التي تحمل الرقم 8040 بشكل يومي، ويعتني بنظافتها وجاهزيتها، وقد تعلق قلبه بها كثيرا لدرجة الشغف. وفي سبيل حماية معشوقته والحفاظ عليها فقد غامر بحياته، حيث إنه دخل برفقة زميل آخر له في مواجهة 6 طائرات فانتوم إسرائيلية باشتباك جوي دام 13 دقيقة، تمكن خلالها من تدمير طائرة قائد السرب الإسرائيلي وإصابة أخرى قبل نفاذ ذخيرته ووقود الطائرة. وقد كانت التعليمات واضحة فيما يخص هذه الحالة، حيث يتوجب على الطيار استخدام كرسي النجاة والقفز المظلي قبل توقف محرك الطائرة في حال الإصابة أو نفاذ الوقود، الذي يعطل عمل أنظمة الطائرة ويقفل قمرة القيادة على الطيار وسقوطهما معا. المنصوري خالف تلك التعليمات ودخل في مقامرة على حياته، رافضا التخلي عن معشوقته التي دمر بواسطتها طائرة إسرائيلية قبل لحظات، وقام بتوجيه الطائرة التي توقفت محركاتها متبعا أسلوب التحليق الشراعي إلى الطريق الساحلي الذي يربط مدينة عين السخنة بمدينة السويس، وبالفعل تمكن من الهبوط على الطريق دون أن تصاب طائرته بأي أذى. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بمناورة الموت الأخير؟ واذكر لنا اسما لبطل مصري أو عربي تستحق بطولاته أن يسجلها التاريخ. وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.